السلام عليكم. خطر جديد ظهر على الساحة وما ينفعش نستقل بيه، لأنه عايز يزور تاريخك ويسرق حضارتك ويحتل أرضك، لأ وكمان يعمل حرب أهلية بينك وبين إخواتك المصريين. ولو أنت فاكر إني مأفور وده كلام روايات يبقى متعرفش حاجة عن جماعة الأفروسنتريك واللي بيحصل في العالم. معاك محمد أنور وركز معايا. القصة باختصار بدأت في نهاية القرن ال19 لما اتفق مجموعة من الأمريكان اللي أصولهم أفريقية إن كان في ثقافات قديمة في قارة أفريقيا، والثقافات دي ساعدت في يوم في التطور اللي حصل في العالم زيها زي باقي الحضارات، فكل حضارة بتتعلم من اللي قبلها وتطور منه لحد زمانها ما ينتهي. ولحد هنا ده كان حلم مشروع، إن أي شخص من أصول أفريقية يدافع عن ثقافته وإنه مش أقل من الإنسان الأفريقي وعنده تاريخه حتى لو بسيط. لكن في السنين الأخيرة ظهرت حقيقة جماعة الأفروسنتريك أو المركزية الأفريقية، وهي إنهم ينسبوا أي حضارة كانت موجودة في قارة أفريقيا للعنصر الأسود الأفريقي، ويدعوا إنها حضارتهم وأرضهم المسلوبة منهم، وإن اللي عايشين في الأراضي دي محتلين ومستعمرين ليها من غير وجود أي دليل أو إثبات على كلامهم. وطبعا الهدف من الحركة دي إظهار إن العنصر الأفريقي كان متقدم ومتحضر، وإن كل الإنجازات اللي حصلت زمان في أفريقيا خاصة بيه هو واتسرقت منه. ومن الحضارات اللي عايزين ينسبوها لنفسهم حضارات شمال أفريقيا زي الحضارة المغربية والحضارة القرطاجية، وأكترهم طبعا الحضارة المصرية القديمة. فبيدعوا إن المصري القديم أصله من أفريقيا وكان مستقر في مصر، وإنه بعد كده بسبب الاحتلال هاجر ورجع أفريقيا تاني. وقالوا كمان إن من شروط المصري الأصيل اللي دمه نقي إنه يكون أسود البشرة، لكن اللي بشرته فاتحة ده جه من دول عربية وأوروبية احتل مصر وفضل موجود. انتوا متخيلين؟ وبشكل عام من أهم أهداف الأفروسنتريك هي القضاء على العرق الأبيض من أفريقيا والسيطرة على دول أفريقيا بالكامل. يعني ببساطة شديدة يطردونا من أرضنا ويسرقوها وينسبوا تاريخنا وحضارتنا لنفسهم. وحركة الأفروسنتريك بقت منتشرة جدا بين الجاليات الأفريقية في أوروبا والأقليات اللي في شمال أفريقيا والشرق الأوسط، لكن انتشارهم الأكبر موجود في أمريكا. فبقى في علم زائف اسمه علم المصريات الأفرومركزية، والحركة بقت سياسية تعليمية هدفها خلق تاريخ كاذب للعنصر الأفريقي، وبيتم الترويج ليها في بعض المؤلفات والملصقات التعليمية واللي بيرعاها مؤسسات تجارية كبيرة. ده غير الكتب المدرسية اللي بتدرس للطلاب في أمريكا من ابتدائي لحد الجامعة. فالطفل في أمريكا بيكبر معتقد إنه عنده تاريخ وحضارة، وإنه في يوم هيرجع لها تاني ويطرد شوية الناس البيض اللي سارقينها منه. وبيتفق علم التاريخ والأنثروبيولوجي والمصريات على مستوى العالم إن دي علوم كاذبة تماما وبعيدة كل البعد عن علم المصريات الحقيقي، بل إن المؤيدين للمركزية الأفريقية عنصريين تجاه العنصر الأبيض ومضللين للحقيقة. ولو رجعنا لآثار المصريين القدماء هنلاقي إن المصري القديم رسم نفسه بجوار العنصر الأفريقي وحضارات تانية مختلفة زي العراق وليبيا، وهنلاقي فرق كبير جدا بين شكل وملامح المصري القديم وباقي الحضارات. ده غير تصويره للعنصر الأفريقي كأسير ليه في مصر القديمة. ولازم أعرفكم إن تم احتلال مصر من مملكة الكوش الأفريقية لمدة قصيرة حوالي 90 سنة خلال الأسرة 25 من سنة 746 قبل الميلاد ل 653 قبل الميلاد، وهي أسرة واحدة من ضمن 30 أسرة حكمت مصر. وكمان ده كان في وقت متأخر من الحضارة المصرية القديمة وبعد بناء الأهرامات بآلاف السنين. ومن الأحداث اللي حاولت الأفروسنتريك تعملها في مصر في الفترة اللي فاتت والشعب المصري واقف لها ورافضها مؤتمر العودة إلى الأصول اللي كان هيتعمل في أسوان، وهدفه بوضوح عمل فتنة بين إخواتنا المصريين في الجنوب وباقي المحافظات، وزرع شعارات إنهم مضطهدين وفي عنصرية ضدهم، واللي هو ملوش علاقة بأهل مصر وإخواتنا في الجنوب. وتم إلغاء الحفل. وكمان حفل للممثل الكوميدي الأمريكي كيفن هارت في استاد القاهرة، واللي اتهم المصريين إنهم لصوص حضارة وإن العنصر الأفريقي كانوا ملوك مصر. وتم رفع شعارات من المصريين إن كيفن هارت غير مرحب بيه، وبرضه تم إلغاء الحفل. وأخيرا تظهر منصة نتفليكس بفيلم الملكة كليوباترا آخر ملكة حكمت مصر من إخراج الممثلة الأمريكية الأفريقية جاجا سميث زوجة النجم الشهير ويل سميث، وبطولة الممثلة أديل جيمس ذات الأصول الأفريقية عشان تمثل دور كليوباترا، واللي بين مدى التزوير اللي بيتم في التاريخ المصري. فكليوباترا هي ملكة مصرية من أصل مقدوني يوناني معروفة ببشرتها البيضاء وملامحها اليونانية، وفي آثار ورسومات كتير بتوضح شكلها وأصولها وظهرت في أكتر من عمل فني قبل كده. لكن الفيلم اختار ممثلة بملامح أفريقية، بشرة سمراء وأنف عريض وشعر مجعد ملهاش أي علاقة بالملكة كليوباترا عشان تمثل الدور. ده غير ظهور شخصيات تانية بملامح أفريقية في الفيلم علشان توصل رسالة للعالم إن المصريين كانوا أفارقة. ومن التصريحات اللي ذكرت في الإعلان الترويجي للفيلم: لا يهمني ماذا تعلمت في مدرستك، كليوباترا كانت مصرية سوداء تدافع عن شعبها وبلدها. طب نسألها يا ست إزاي وفين دليلك على الكلام ده؟ قالت ماليش دعوة، جدتي قالت لي كده. وبعدها تم توقيع عريضة من المصريين لوقف الفيلم
وعمل حملة لتوعية العالم باللي بيحصل من سرقة وتزوير للتاريخ المصري، ومحاولة ترسيخ أكذوبة إن المصريين أصلهم أفريقي واختفوا دلوقتي. بس الحقيقة إن مصر جه عليها حضارات كتير اتأثروا بيها وفي النهاية خرجوا منها، وفضلت مصر والمصريين زي ما هم، سواء كان مسلم أو مسيحي، أبيض أو أسمر، ملهوش غير اسم واحد، وهو إنه مصري، تاريخها تاريخه وأرضها أرضه. وأخيرا حابب أفكركم إن سرقة فلسطين بدأت بمجرد فكرة عنصرية معتمدة على خرافات دينية يهودية، وظهرت للعالم في مؤتمر بازل بسويسرا، وزاد وجودها بوعد بلفور سنة 1917، وفي النهاية بقت أمر واقع وسرقة لأصحاب التاريخ والأرض إخواتنا في فلسطين سنة 1948، وقيام الدولة الصهيونية من خرافة وفكرة مستحيلة. وهنا هتكون خلصت قصة النهاردة، أتمنى تكونوا استفدتوا وتوعوا غيركم باللي بيحصل. كان معاكم محمد أنور، وأشوفكم في قصة جديدة إن شاء الله. السلام عليكم.